Bienvenue dans ma chaîne YouTube Apprendre le français avec Abdo. اليوم غادي نكملوا لي ريزومي اللي كنا درنا على لو رومان دو فيكتور هيغو لو ديرنيي جور دون كونداني اللي درناه في الفيديو الاخر. اللي بغى يشوف الفيديو غادي يلقى لو لين تحت لا فيديو اللي درنا فيها لو ريزومي ديال لو شابتر 1 هي 2 3 4 5. اليوم غادي نديرو لو ريزومي ديال لي زوطخ شابيتر. نبداو بلو فين وقفنا في لو شابيتر 5. دابا لو شابيتر 6. Le narrateur décide d'écrire son journal de souffrance. Donc le narrateur ملي كان في هذاك في البيساتر، كاش قلنا هنا حد هنا كان باقي في البيساتر. دونك il a décidé بدا فكر باش يكتب واحد لو جورنال، واحد ليكري، واحد غيكتب فيه لي سوفرونس، المعاناة ديالو، pour communiquer ses douleurs physiques et morales afin d'amener les décideurs à rendre leurs mains moins légères. يعني باش يكتب هاد تفسر المعاناة باش يبارطاجي معهم لي دولور، الآلام اللي هي فيزيك اي مورال. يعني هو كان عنده لي مورال لي فيزيك، يعني ما هو ذاتي وما هو معنوي، باش يأثر في هذوك لي ديسيدور، الحكام ولا القضاة اللي كانوا تيحكموا بلا كونداناسيون ا مور، ويردوهم شويه اترافير هاد ليكري هذا. غادي يقول ليه القضاة يفكروا في لي سوفرونس قبل ما يحكموا على لو كونداني ا مور. Le chapitre 7. Le condamné espère qu'on s'intéresse un jour à son cas et que son journal de souffrance puisse être utile à d'autres. Participer à l'abolition de la peine de mort. هو هنا قلنا في le chapitre 6 بغا يكتب واحد لو journal de souffrance pour abolir، يعني باش يحيد لو condamnation à mort، باش يحيد الحكم بالإعدام. اي اوسي باش هذا اسبير بان الكونداني كان تيتمنى انه بهذاك لي كري اللي بغا يكتب يلفا غادي يعاون باش يحيد هذا الحكم ديال بالاعدام اترافير هاد لي كري هذا. فا غادي ياثر في الراي العام، باش يحيد هاد لا كونداناسيون ا مور. لو شابيتر 8. En attendant son pourvoi en cassation, je m'excuse. En attendant son pourvoi de cassation، يعني حكم بالاستئناف كما قلنا في لي شابيتر اللي قبل، انه تحكم عليه بالاعدام ودار واحد الحكم بالاستئناف باش يستنفذ الحكم، باش ينقصوا سوا يبدلوا ليه الحكم، سوا يكون لي فورسا كما قرينا انه غيكون لي فورسا، يعني الترافاي دو غالير، يعني العمل بالاحكام الشاقه، ولا غيديروا ليه واحد الحكم اخر. لو بورفوا هنا كيعني لو بورفوا اون كاساسيون هو الاستئناف، انه بغا يستأنف الحكم اللي تحكم عليه بالاعدام، بيستأنفوا باش يبدلوا ليه. كان كيتسنى هذا الحكم بالاستئناف لو ناراتور كونت لي جور كي لوي ريست ا فيفر، غادي يحسب لي جور اللي بقاو ليه باش يعيش، اللي هو هاد لي جور اللي هما 6 سيمين، 6 سيمانات. chapitre 9. Le narrateur pense à sa famille. هاد لو ناراتور اللي هو لو كونداني كيفكر في العائله ديالو. كما غيجينا من بعد العائله ديالو كاينه sa femme et sa mère et aussi sa fille اللي سميتها ماري. غادي يجينا من بعد في لي شابيتر كيسوي، يعني شابيتر كيسويف هاد شكون هاد لا فامي ديالو ملي غادي تجي تشوفو. دونك لو ناراتور كان تيفكر في لا فامي ديالو. il regrette de la laisser sans protection et sans ressources. كاش كان هو اللي رب البيت اللي كان كيصرف عليهم، دونك ملي غيموت شكون غادي يصرف عليه هاد لا فامي. دونك كان تيفكر فيهم في هاد لو شابيتر 9. chapitre 10. Le narrateur fait une description de la cellule de l'intérieur vers l'extérieur. Le narrateur في هاد لو شابيتر هذا عطانا une description وصف ديال داك السجن اللي كان فيه من الداخل والخارج.
Le chapitre 11, pour passer son temps, كان هو في la cellule ديالو باش يدوز الوقت, le condamné essaye de lire et de découvrir les inscriptions et les dessins figurés sur les murs de sa cellule. كما كتعرفوا في la cellule تيكون شحال داز منها شحال من سجين, وكل واحد تيكون كاتب واحد تيكتب شي حاجه في لي ميور في الحيط. دونك لو كونداني باش يدوز الوقت ديالو كتبدا تيقرا هذاك الشيء اللي مكتوب في الميور. في هذا لو chapitre 11. Le chapitre 12, le narrateur découvre les noms des 4 criminels célèbres passés par la même cellule. في هذا لو chapitre هذا كانوا بزاف ديال لي نون ديجا ايفوكي ديجا تقالوا في هذا لو chapitre هذا ديال السجناء اللي كانوا قبل, هما سجناء معروفين سيليبر, وكان دازو من داك السيلول نيت كانوا تا هما تحكم عليهم بالاعدام. Le chapitre 13. Le narrateur assiste au ferment des forçats avant leur départ pour Toulon. Conduit par un geôlier dans une cellule dont les fenêtres grillagées donnent sur une cour de la prison, et il peut observer ce qui s'y passe comme s'il assistait à un spectacle à partir d'une loge. Le narrateur كان تيشوف à travers طل من واحد الشرجمه عنده تما في السجن ديالو, في هذاك في السيلول ديالو, وما يبانوا ليه لي فرصه. كما قلت لكم لي فرصه هما هذوك السجناء اللي محكوم عليهم بالاعمال الشاقه بدل الحياه. وكان كيلاحظ كان كيتفرج في ذاك المشهد وكانه في واحد امام واحد سبيكتاكل, واحد مشهد مسرحي وكيتفرج فيه. لو شابيتر 14 قلنا هنا ترونسبورتي à l'infirmerie, يعني ما بقاش في بيساتر, مشى للانفيرموري. Le narrateur assiste au départ des forçats pour Toulon. Il préfère la guillotine aux galères. Donc هنا transporté à l'infirmerie. Le narrateur chef les forçats كان تيشوف فيهم غادي لطولون, واحد un lieu هذا c'est un lieu Toulon. Donc il a préféré la guillotine, c'est-à-dire c'est quoi la guillotine, هي ديك الآلة اللي غتعدمو غتقطع عليها راسو, سميتها لا guillotine. يعني هو فضل لا guillotine على هاد الترافاي, على هاد الحكم ديال هاد الحكم بالاعمال الشاقه, اللي هي واحد الحكم اللي هو صعيب بزاف, كيحكموا على واحد الكريمينال بواحد الاحكام, واحد الاعمال شاقه بزاف. دونك هو ملي شاف داك السبيكتاكل شاف هادوك لي بيرسون اللي هما فوق كيتسموا فرصه, شافهم كيخدموا هذاك العمل. هو ملي شاف هذاك لو سبيكتاكل قال انه كيفضل لا غيوتين, يعني كيفضل انه يتحكم عليه بالاعدام ولا بقى في هذاك الحكم ديال الغالير. Et merci tout le monde, merci pour votre attention. ما تنساوش تابوناو في ما شين وديروا بارطاجي الا عجبكم الفيديو, ديروا جيم, و لي زوطخ فيديو غادي تلقاوهم ديال لي شابيتر اللي قبل غتلقاهم تحت هاد لا فيديو هادي. Et merci, à bientôt.